وما تحرجوش. اي حما يا معلم، حما مالك الليل راك انت. هذاك المعلم متاعنا اللي يسمعنا بلال، يا ربي بلال اسمه تسمي معايا بلاد الله زنبان بلا قناع يا خويا. هذاك المعلم يا خويا نوفل، هذاك تسمعنا انت تعدي كيف المثقفين والمغنيين والفنانين، هو يسمعنا. هذاك ملك الكل يزيخ وفاش لافوني هذاك. يا بو سيدي يا بو سيدي يا ولدي لافيني توحشك يا بو سيدي. صدق ما تقصش على ريت، ما يقصش علينا هو. انت تقص، انت اللي تجيبه وتقص عليه. ريت تدي في ريسه بينك وبينه ما يقصش ميكرو. احكي يا بو سيدي يا بو سيدي. المرة اللي فاتت يا بو سيدي نلقى واحد يحكي مع الزنبه نتاع ابن خلدون، والله يقول له عدي لي صوتي tellement توحشك يا بو سيدي. شبيك يا بو سيدي؟ راه حاجة غريبة برشا، راه ما تعرفوش انت يا بو سيدي. يا بو سيدي اسمعني، وقفوا لك البرنامج normal normal. بوزيد مكسي بوزيد عريان عادي normal، وتو رجعوه يقف على ساقيه normal. يا ربي حني الدنيا تدور. هاي كاو برنامج هذا مش برنامج بو سيدي. يا بو سيدي ليه اخويا راهو مخك يقف، راهو ليلة نلقاه يحكي مع الحاكم، وليلة اللي بعد اخويا نلقاه يحكي مع اللي خالطين عليه من الحاكم. ما فهمتش مع شكون، كي مع الحاكم ولا معنا يا بو سيدي؟ ما فهمتش انا، فهمت انا نحبك يا بو سيدي، راهو مخك يقف، مخك يقف. الحاكم يرتاح له والمجرم يرتاح. صحيح يا خويا، يا خويا ما وسعوا، نرتاح لك انت، نرتاح لك. ما وسعوا خويا، ما وسعوا الاستوديو يا بو سيدي. يا بو سيدي انت بميكرو كاميرا قلبت الدنيا يا بو سيدي. برافو بو سيدي، برافو بو سيدي، يا بو سيدي يا بو سيدي يا بو سيدي يا بو سيدي. شبيك قمت وقعدت يا بو سيدي؟ مانيش عارف شكون قومني شكون قعدني يا بو سيدي يا بو سيدي. يلا كهو هاي هاي خويا، هاي خلينا نكملوا. هاي عايش خويا وبالله شدوا. لا ويجي 5 تاع الصباح تو انت في rue de Marseille، 5 تاع الصباح يقول لك شنو تعمل هنا؟ شنو نعمل يا رسول الله؟ شنو نعمل؟ نشوف حسام بورقيبة انا مربوط ولا مسيب؟ ماني نرفه على روحي، انا نرفه على روحي برا رفه بعيد. يا ربي شوفوا لنا تاكسي. برشا يقولوا لنا باهي c'est bon، خليه هو يقول يا بو سيدي يا بو سيدي. باهي c'est bon، برشا يقولوا لنا oui هما يسمعنا ويمدونا. فيني يمشي.